السلام عليكم بنات، صباح الخير عليكم. كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير، اموركم هانيه. كنتمنى تكونوا كاملين بكم على خير وبخير، كتمتعوا بصحه جيده نتوما وحبابكم وعائلتكم وكل عزيز عليكم. اليوم جيت نتقاسم معكم التجربه ديالي مع جوج لي زاباغاي، وحده ديال ازاله الخلايا الميته من القدمين، وحده ديال لي بوانوار الشفط ديال الرؤوس السوداء. قبل ما نبدا نشرح لكم كل وحده فيهم، نقول لكم بعد ما شريتهم الاثمنه ديالهم. ما عارف يكونش واحد مهتم باغي يشريهم. هذه اللي عندي في الكرتونه ديال القدمين، هذه كنت شريتها من بيم. الثمن صراحه جد رمزي، مقارنه مع الكاليتي ديالها، مع الجوده ديالها. صراحه الثمن يعني رخيصه بزاف. كنت شريتها ب 49 درهم، كانوا جابوها في واحد كتالوج، وكنت مشيت ديتها. بصراحه ما ندمتش اللي شريتها. واخرى كانت الصديقه ديالي شراتها من واحد، هي في اسبانيا عايشه، وكانت طلبتها من واحد السيت وكانت عاودت لي عليها زعما مزيونه، وطلبت لي وحده معاها. والصراحه مزيونه والله الا مزيونه، خصوصا انا عندي لابو ديالي كغاس، كنعاني بزاف من لي بوين نوار، صراحه كتنفعني. الصراحه كتنفع بزاف كما قلت لكم، وكتهنيكم. شتيتهم ديك لي سوان فيزاج. انا كان بزاف كنعمل كل 3 شهور 4 شهور كنمشي للصالون نعمل شي سوان فيزاج هيدا خفيف، باش نقص من ديك الرؤوس السوداء اللي خصوصا في بعض المناطق في الوجه، في جهه الانف ديالنا اولا في ديك القدومه، يعني تحت الدقوم ديالنا تما عاوتاني هادو المناطق اللي كيكونوا دهنيين بزاف، يعني كيتكون فيهم لي بوين نوار بزاف. يمكن لكم تستعملوها مباشره مورا الدوتشا، ديريكتومون تخرجوا من الدوتشا، كيكونوا مسامات مفتوحين. يمكن لكم تستعملوها، او لا الا عندكم ديك الفابور او اللي كيقولوا البخاخ، هذاك مزيان كيتباع عند مولي ماكياج او لا في ديجا جابوه في بيم. توا مزيون، يعني باش تزولوا به كيفتحوا المسامات باش تزولوا الرؤوس السوداء. يمكن لكم تستعملوه. انا ما عنديش هذيك الفابور، كنستعملها مورا الدوتشا ملي كندوش. تستعملوها. نصيحه ما تستعملوهاش بزاف باش ما تخرجوش على البشره ديالكم، فقط مره في 15 يوم. حاجه اخرى بنات اللي نقدر ننصحكم بها، هي ملي تجيو تشوفوا شي اباري، شوفوا من الاحسن تكون كتشارجا، تكونش كتخدم ببيلات بالحجر، لحقاش مع المده كيخسروا ديك الحجار، كيطلقوا الماء ديالهم اولا شي حاجه كيخسروا. يعني عن تجربه، من الاحسن ملي تجيو تشوفوا شي اباري بحال هيدا، شوفوها تكون كتشارجا. هذا هو لافونتاج ديال هاد الماكينه هذه، بانها كتشارجا بواحد السهوله. المهم انا عجبتني هيدا، كتشارجا احسن من اخرى. يعني هذه اللي ديال القدمين فيها بيلات. للاسف الوقت اللي كنجي نستعملها كنجبر البيلات متساليين، يعني خصني نخرج نشريهم، هذا كان ناقص. يعني الحاجه بالكابل اللي كتشارجا من الاحسن. ومهم هنا غنبدا معكم الطريقه ديال طريقه الاستعمال ديالها. هي في عندها التخوا نيفو ديالها، عندها سوفت ونورمال وسترونغ. انا اغلبيه كنستعمل هذا النورمال. من الاحسن ما تعملوش الدوغري ديالها اللي بزاف كتجبد، باش ما تخرجوش على البشره ديالكم. من الاحسن عملوا عين النورمال هي الوسطانيه. واغلبيه انا كنستعمل هذا الرص اللي عامله دابا. انا ديجا مستعملها البارح وخليتها كما استعملتها باش نوريكم الريزلت اللي عطاتني. ومن تحت هذا مطعم ديال الساج ديالها في كيتسارجا. عندها الكابل ديالها كيجي معاها، الكابل ديالها كيجي معاها. وكما قلت لكم اخرى ما عندهاش الكابل، عندها البيلات. هنا شوفوا بنات، حاشاكم النتيجه اللي عطاتني. انا قلت لكم امبارح مورا الدوشه استعملتها. شوفوا حاشاكم
صحه زولت لي وجهي الصراحه. مي كنقيو الوجه ديالنا كنحسوا بواحد الراحه، والبشره ديالنا كتعطي واحد النظره. حتى الا عملنا المكياج ولا شي كريمه اولا المهم شي ميكاب هيدا خفيف، كتبان واحد النظره في الوجه ديالنا. اولا بلا ما نعملوا المكياج كيكون الوجه نقي، كيخفف الوجه ديالنا. الصراحه كتنقي الوجه، والله الا كتنقي الوجه احسن من ديك الطريقه التقليديه ديالنا بكلينيكس. و الوجه ديالنا كيبقى يحمر، حتى هادي كتحمر الوجه ولكن ماشي بديك الدرجه. كتقصح هادي لا داغيه، كتبقى تجبد نجبدوا بها بواحد الطريقه بسهوله. ما كطلب حتى واحد 6 دقائق ولا 7 دقائق دغيا كنيطويو الوجه ديالنا. اخرى كنبقاو نقيو ما كيبانوش كاملين. هذه كتزول الراسه بسهوله. هذا الراس اللي كان اللي مستعمله دابا كنستعملو بحال اللي قلت لكم النيف ديالي، واللي هنا في تحت الطقم. سمحوا لي البنات، انا رجعت معكم. اسمح لي التليفون تقطع لي التصوير لحقاش عندي مشكل في التصوير. ما كنقدرش فين نحط التليفون. عندي سيبورتي اللي كيتحط هيدا، باقي خصني شي سيبورتي اخر ديك اللي طويل اللي كيكون فيها الكليراج. كيسهل عليا انا الخدمه. المهم هنايا كنوريكم كيفاش النتيجه اللي عطاتني. حاشاكم راه عامره، ما بغيتش نضفها تنوريكم النتيجه اللي كتعطي. وهذا الراس هذا هو اللي قلت لكم كنستعملو في النيف ديالي طاح لي ولي كنستعملو في النيف ديالي وتحت الطقم. وهاد جوج درويوس اخرين، واحد كيتستعمل في الجبهه، واحد كيتستعمل في وسط الوجه هنا في الخدود ديالنا. هذا انا عملت هنايا النورمال، نجرب معكم. هو اللي كنستعمل دائما. السوفت ما كيزولش بزاف، الدرجه ديالو ناقصه، وسترونغ الدرجه ديالو مجهده. كان نخرج على الوجه ديالنا من الاحسن نعملو غير نورمال. شوفوا البنات كيفاش كتجبد، زعما كتجبد داكشي من الاعماق ديال في الوجه ديالنا. شوفوا كيفاش كتجبد صراحه مزيونه، والله الا مزيونه البنات. وهنا تشوفوا عندي هنا مشارجيه 100% ديجا شارجيتها البارح. انا من قبل ما كنستعملها، ماشي دائما كنعملها تشارجا عاد نستعملها، حيت ملي كيبدا الشارج ديالها ينقص ما كتبقاش فيها ديك الجهد ديالها، ما كيبقاش مجهده بزاف. هنا ثاني حاجه غنشرح لكم هي هاد اللي كنزولوا بها هاد الخلايا الميته من القدمين. صراحه حتى هي صدقتني مزيونه، حتى هي مقارنه مع الثمن قلت لكم شي 49 درهم، حتى هي صراحه مزيونه. الطريقه اللي كنستعمل بها هي كنعمل واحد بانيو فيه الماء، وكنعمل فيه نقيطه ديال الخل العادي اللي كنعملوه في الماكله، او الخل الاخر اللي عندكم، ديك الخل اللي كنعقموا به، او الخل ديال الماكله بجوج بهم بحال. وخصو يكون الماء دافي تقريبا ماشي نص سخونيه، وكندخلوا الرجلين ديالنا كنخليوهم واحد 5 دقائق حتى ديك القشره خصها بحال كتفزك. موراها كنخليو واحد 5 دقائق وكنمسحوهم كنشفوه مزيان. ساعه كنبداو نحكو. هي كتسهل علينا على ديك الحكاكه اللي كتكون الحكاكه اللي كتكون عاديه، هذه كتسهل علينا.
كان عندها متعة الحجر، وهذا متعة الحجر ديالها كدير الحجرات كبارين، وعندها جوج الريوس. هي كتبقى تدور بوحديتها. كنعملو لها ديك الراس ديالها الاولاني، كتبقى تدور بوحديتها. واحد هذا شديتو حرش، واخر رطيطب شديتو رويس اخر رطيطب. وكنقدروا نحيدوهم ونغسلوهم وساهلين نتنظيف، لا اخرى ولا اخرى، يعني كنحيدوهم ونطفوهم، ما كيتاداوش هما بالماء. الا اديناهم بالماء يخسروا لينا طبعا. كنبقاو نحكو. كتبقى تبارك الله واحد القشره كتزول صراحه. هي ما كنكونوش كنحسوا بها، ولكن ملي كنحكو راه كتخرج كيزول يعني ديك القشره. كيخففوا الرجلين ديالنا، كما نعتنيو بالوجه ديالنا حتى الرجلين نعتنيو بهم، خصوصا في الوقت الصيف ملي كنعملو شي سنيدله وهذا كيبغيو الرجلين يبانو فواحد النظره مزيونه. ونفس الوقت كيتكرفسوا الرجلين في الصيف بعد بالصناد داكشي خصنا نعتنيو بيهم. حتى في الشتاء ماشي في الصيف، انا لكم خصوصا زعما في الصيف الرجلين كيتكرفسوا مع الصنداله. وصراحه مزيونه والله الا مزيونه، انا يعني عجبتني مع الثمن ديالها. الا جابوها يعني مره اخرى في بيم كنصحكم تشريوها، يعني عن تجربه مزيونه. كنتمنى يكون عجبكم فيديو اليوم، وبغيت نفكركم اللي باقي ما اشتركش معنا في القناه يعاود دابا يضغط على ابوني ويشترك معنا باش تكبر العائله ديالنا. واللي عجبو الفيديو اليوم يضغط على جيم ويخلينا شي كومونتير مزيون. وكنقول لكم خليكم على خير، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو القادم ان شاء الله. السلام عليكم.